الى حضره النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم ولكافه الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين ثم الى ارواح ابائنا وامهاتنا على جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات ثم إلى أرواح المعلمين والعلماء العاملين والصالحين وأولياء أجمعين والمصنفين وخصوصا في هذا الكتاب شيء لله لهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله الذي خص نفسه بالدوام ومن علينا بنعمه الايمان والاسلام وخلق من نوره نور حبيبه محمد قبل أن يخلق آدم بألف عام وخلق منه الأشياء من العرش إلى الفرش وحكم عليها بالإنسرام والصلاة والسلام على سيدنا محمد المبعوث رحمة للأنم وعلى آله وأصحابه نجوم الاحتداء في الظلم وعلى التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الازدحام أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وأهل العقدة من لساني يفقه قولي Bismillahirrahmanirrahim Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi bi'ulumina fiddaraini Amin Kita masih lagi mukaddimah pada menyatakan fadilatul fikr keutamaan dan kelebihan berfikir Muka surat lima Ketahui olehmu Betul situ Ketahui olehmu bahawasanya Tiap-tiap sesuatu itu penyakit Dan bagi tiap-tiap penyakit itu Ada baginya ubat Kulidda udawa, Sebagaimana disebut oleh Nabi setiap penyakit itu ada penawar dan kuasanya iaitu ghaflah ghaflatul qalbi atau ghaflatul qulub penyakit kelalaian maka ubat kepada penyakit lalai ia ya, kelalaian ni Iaitu memikiri Sesuatu selain Allah subhanahu wa ta'ala Itu penyakit lalat Apabila